Bon, cancer du sein كان صافي. كنت بكري زمان كنت ندير les bilans تاوعي، كلش normal، كلش عادي. يعني سبة كي جات خبطت le sein تاعي، خبطتو قستو، ومن بعد رحت لل médecin، داروا لي mammographie، داروا لي l'échographie، تما اللي ils ont découvert la maladie هادية. فقت بيه في الدار وحدي، كنت نواسي هذا المس حتى صبت petite boule هنايا، ومن بعد رحت consultيت عند، j'ai fait mammographie عند médecin، ومن بعد هو اللي بعثني عند ال cancérologue، من ال cancérologue عرفت بلي عندي cancer. درت الفحوصات، حسيت بواحد المغص هكا، ومن بعد درت demandيت ال médecin، عطاتني، درت la mammographie، صبت la maladie كانت شويه avancée، troisième stade. ما مش تخزر لجهته، شغل ماشي يخزرش لجهته، كي يشوفوا غتو هكذاك حتى وليت هو يغيظني، حسيت له شغل هو. مع الوقت يعني تأقلمنا الحمد لله، ولا غير ما شاء الله، الله يبارك. أهلا وسهلا صديقاتي الجميلات، كيف حالكن؟ والله بزاف توحشتكم، إن شاء الله تكونوا بخير وصحتكم في أحسن الأحوال. Comme promis البنات، رجعت لكم بهذا ال vlog اللي خليته خصيصا للتوعية بسرطان الثدي، يعني لرفع الوعي، للكشف المبكر. في هذا l'événement هضرنا يعني على الأعراض، على طرق العلاج، أهمية الفحوصات الدورية اللي أكيد تعزز من فرص الشفاء، حنة، عرض أزياء، لباس تقليدي، حلويات، يعني بزاف البنات عجبهم الحال، وعلاش لا صديقاتي في اليوتيوب تاني تشوفوا l'événement اللي كنت خدامه عليه هذه مده، والحمد لله جاز ما شاء الله وكما حبيتو. هنا نرجعوا شويه لورا باش نشوفوا الكواليس مع بعضنا. اكيد اكيد مانيش رايحه نقدر نصور لكم كلش، هزيت لكم هكا برك من كل بستان شويه. هنا الجمعه c'était la grosse journée pour moi، c'était bien chargé. درت القطايف، جوز ولوج، جاو يهبلوا يهبلوا. Promis البنات، يجينا رمضان، يجينا العيد، j'aurai plus le temps ونشارك مع خواتاتي كامل هاد المعسلات. كما شفتوا في ال vlog السابق شاركت معكم هكا التحضيرات، la déco، المشتريات و tout ça. هنايا المقرود عسلته وديك الرشه الاسطوريه تاع الجلجلانيه المحمصه، يعني حلويات ما شاء الله. الغالب يعني لظروف صحيه وحدي، j'ai pas une équipe، خدامه وحدي على l'événement تاعي، donc درت الشيء اللي نقدر عليه، والحمد لله الحمد لله كما قلت لكم جاز كل شيء bien وكما حبيتو. هنايا القطايف طابو يعني ما شاء الله، bien dorées، bien croustillantes، fondantes. عندي البنات ذاقوها قالوا لي يمينه on dirait قلب اللوز. ان شاء الله يا ربي نديرها لخواتاتي في رمضان ان شاء الله. هنا حطيت كل شيء في les boîtes، خصما خدمه نقيه نظيفه، parce que العشيه كان عندي un rendez-vous à la mairie باش نروح نجيب les clés ونبدا الخدمه تاع الصح. كانت الامطار ما شاء الله، واش نقول لكم، donc يد في الحوايج، يد في la déco، يد في الحلويات، والحمد لله يعني قدرني ربي وكملت l'événement تاعي كيما حبيتو، ونكملوا البقيه مع بعضنا ان شاء الله. On m'avait annoncé que mes cheveux commenceraient à tomber à partir de la deuxième chimio. Et moi, c'est arrivé plus vite que prévu. Et j'ai commencé à avoir des trous. Ils tombaient partout. On pouvait me suivre à la trace avec mes cheveux. Donc j'ai décidé avec mon mari, on a décidé que c'était plus possible. Donc hier, il m'a tondu la tête. Donc voici ma tête sans cheveux. Et puis finalement, je me suis acceptée comme ça. Ça donne un petit côté peut-être militaire un peu plus. Palpation, parce que dans ma famille, il y a pas mal de cancers du sein du côté de mon père. Donc ça m'a tout de suite interpellée et j'ai pris rendez-vous avec mon gynéco qui m'a palpée également et qui m'a expliqué que ça pouvait être sérieux. Et donc j'ai dû faire une biopsie. Et la biopsie a confirmé que j'avais un cancer du sein triple négatif. Je ne savais pas que ça existait. Ressentir les transformations intimes que la maladie inscrit en elle, en creux et en lumière. Dans notre société, le manque de compréhension autour de la maladie et de la rémission qui n'est pas une guérison alimente encore trop de préjugés. Dans l'imaginaire collectif, une femme malade doit être à l'hôpital, chez elle, voire au lit. Si elle participe à des activités a fortiori physiques, c'est qu'elle est guérie. Si elle est guérie, elle peut retravailler. La réponse est non. Pour digérer le traumatisme, pour reprendre le contrôle de sa vie, renouer avec les autres, il faut du temps. كما تشوفوا هنا صحاباتي، حبيت نعيشكم هكا ايام من عملي. تشوفوا la déco، l'organisation، المهامات اللي كانت عندي. والله العظيم امنوني البنات، كل événement نديرو نحب هكا يكون فيه تميز، كل مرة نزيد فيه جمال، روعة، بساطة. هذيك البساطة مع أنها بساطة بصح يعني عميقة في حد ذاتها، فيها خدمة، فيها عمق، فيها ذوق، فيها رقي. يعني chaque petit détail يحب يحكي حاجة. كما تشوفوا لهنا le thème octobre rose، هذيك الالوان، هذاك التناغم، هذاك التناسق. يعني نحب يكون هكا ديكور يحلى في العين، يكون هكا دفء، la cliente كي تكون قاعدة تكون هكا تحس بالراحه. Je sais pas، كما قلت لكم يعني بساطة و même temps فيها عمق. نحب يعني كل انجاز نديرو نكون فرحانة بيه، ونشجع من هذا المنبر كل وحدة عندها un projet حابة تبدا فيه. امنوني البنات، اي فكرة عندكم طبقوها على ارض الواقع. ما تبقاي juste هكا تبقاي تحلمي، ouais، j'ai envie de faire ça، j'ai envie de faire ça، حابة ندير هادي هادي، وما ديري والو. ديري هكا un petit courage وديري خطوة واستمتعي بهذاك النجاح تاعك، parce que كل انجاز ديريه لازم تكوني فرحانة به وتستمتعي بهذاك النجاح. قلت لكم عندك فكره، عندك مشروع، لازم تركزي على هذيك الفكرة وتخدمي عليها، وامنيني النهار اللي تنجح لك هذيك الفكرة راح تستمتعي بطعم هذاك النجاح. تاني حاجة، لازم يكون عندك إيمان كبير بربي سبحانه. أنا واحدة من الناس كي نحب ندير un événement، عندي فكرة في راسي، tellement عندي إيمان كبير بربي سبحانه، حاطة في بالي باللي هذاك l'événement il sera réussi، لازم ينجح. علاه؟ Parce que je me donne à fond، نخدم بقلبي، je me donne à fond، نحب نعاون les prestataires تاعي، je les encourage ونقول كيما ننجح انا لازم ينجحوا هما. لازم تاني تكون عندك ثقة في نفسك. أنا j'ai certains prestataires شوية هكا يهابوا، يخافوا. وتاني حاجة اللي لازم نركز عليها، ما لازمش ديري حاجة باش يرضوا عليك الناس. هذه سمعتها بزاف من عند chaque événement، كي نحكي هكا مع البنات يقولوا لي امينه لازم هادي هادي هادي. Ben non، لازم انت اللي تغيري بنفسك وتكملي في طريق نجاحك. وخاصة يعني ما تعسوش ارزاق الناس. كل وحده عندها فكرة ولا مشروع اخدمي عليه وربي ينجحك وربي يكمل لك. ما تعسوش ارزاق الناس. لازم تكملي في القيادة تاعك هذيك بلا خوف، ولازم تكوني مراة بألف مراة. وان شاء الله من هذا المنبر نتمنى لكم كامل النجاح. ركزوا برك على ال projet تاعكم وان شاء الله تنجحوا، y a pas de raison ما تنجحوش. ونتمنى لكم vraiment تستمتعوا بهذاك طعم النجاح تاعكم. هنا نهار جديد، وريت لكم vite fait ma tenue اللي لبستها في l'événement. شفتوا اللي الصباح، صباح ربي، هذاك الجو، هذيك النسمه، الاذكار، قران، روعه. هنا بديت نوجد le stand تاعي، mes prestataires تاني بداو يوجدوا رواحهم et tout. نخليكم تكملوا هذيك الاجواء، خاصة يعني هذاك le petit déjeuner vraiment جاز ما شاء الله. كل وحده يعني حكات على مشروعها، حكات على خدمتها، على الانجازات اللي دارت واستفادوا. شوفوا البنات، هذا حلو سوري. وجدته لنا رزان، رزان وداليا اللي حضرت هذا الحلو. على قلبك. لازم يعني اسعار مناسبة للزبونه. صوروا الكواليس. Ça sent bon. يعطيك الصحة. Non, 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 mais t'inquiète pas, je vous laisse finir les emplacements, l'installation, et je ferai le tour plus tard, إن شاء الله. Oui, mais après ta grille tarifaire, tu la laisses sur la table, ça t'évitera de répéter à chaque fois. Oui, après, c'est important d'avoir un catalogue comme ça, ouais, pour les clients, pour les parfums et tout. هاي أمونة المزيونة avec les bijoux et tout. Ah bah je vous attends les filles, hein. Moi j'ai pas pris mon café ce matin. Aïe aïe, أنا نحوس نشرب قهوتي. Ouais, je vous laisse terminer après. Bah نفطروا ومن بعد كملوا ouais, tranquillement. Oui, en fait, j'ai préparé du thé à la menthe. Ouais, حياة دوك تسخن الحليب et après ah ouais. Je suis parfum de Dubaï. Ça fait un moment que je connais un petit peu. هنا البنات كملنا فطور الصباح، vraiment جاز ما شاء الله هكا un petit moment بيناتنا. On a parlé، كل وحده فينا حكات على ال projet تاعها، الصعوبات اللي واجهتها، يعني هكا on a échangé مع بعضنا وكل وحده تتعلم من التجربة تاع خوتها. ويعني من هذا المنبر نتمنى لهم كامل التوفيق، بالجزائرية، بالتونسية، بالسورية، يعني ما شاء الله عليهم. Je suis là pour les encourager. لهنا بديت التحضيرات، يعني كي كملنا الفطور كل وحده ترجع لبلاصتها باش نبداو الخدمة ونستقبلوا les clients تاعنا les visiteurs tranquillement. هنا بديت، شوفوا البنات هاد الحلويات شفتوهم تقريبا كامل معايا، دركا وليتو تعرفوني خاصة الصديقات يعني القدم اللي في القناة، نمزج ما بين التقليدي والعصري، نحب بزاف هاد اللمسة اللي ما بين العصري والتقليدي. نخليكم مع هاد الأجواء ونرجعو نكملو مع بعضنا إن شاء الله. إيه أختي، نهار اليوم تاع الريجيم، fais-toi plaisir، كولي الكاطو تاع مارجريت. Oui, ما شاء الله عليهم, ils sont dans le thème. Bah oui, le rose. Octobre rose, il faut du rose. Eh bah oui, قالت لي كامينة قسنطينية ركزت غير على la robe constantinoise والمالوف aussi. لازم. كما تشوفوا هنايا معايا البنات، حاولت هكا نهز لكم من كل بستان وردة، نخليكم تشوفوا هكا les prestations 100% femmes، يعني مجوهرات، ملابس نسائية، des parfums دبي، شويان، يعني ما شاء الله الحنة، اللباس التقليدي اللي رايحين نديرو من بعد ان شاء الله به عرض للملابس. Voilà هكا حبيت نشارك معكم كامل هاد اللقطات. كان تان فيه مأكولات côté restauration، salé sucré، يعني ما شاء الله. ونحط لكم كامل les pages ان شاء الله راح تشوفوهم. D'ailleurs صورت لكم يعني كل وحده والمهام تاعها، يعني ما شاء الله والله غير جاي يهبل بزاف، عجبوني. Je dis bravo, je tire chapeau à mes prestataires اللي vraiment elles étaient dans le thème، يعني كنا كامل باللباس الوردي، كانت la décoration فيها la touche rose، vraiment bravo les filles. وتلبسيه. Tu le mets là, sur le... صحة صحة، bon appétit. Oh الله يبارك، ça sent bon. آه لا لا، شوفوا لي هذاك الكسكس. Eh oui، ما شاء الله. Voilà صديقاتي، ومن بعد نخليكم مع l'intervention ونكملوا البقية مع بعض. Bon là, vous voyez pas toutes, mais pour vous expliquer un peu qu'est-ce que c'est qu'un sein. C'est bon, vous savez ce que c'est, mais en fait à l'intérieur, ce qu'on retrouve surtout, ça va être du gras, des vaisseaux sanguins et surtout la glande mammaire. Parce que quand on va vous dire touchez vos seins, essayez de regarder, vous allez dire mais je sens une boule, je sens quelque chose. Ben, en fait, il y a des choses à l'intérieur déjà. Avant de ressentir quelque chose d'anormal, que certaines de vous en ont déjà entendu parler. Et puis on va utiliser nos magnifiques mannequins derrière pour vous montrer comment on fait. Et si jamais vous avez des questions que vous, enfin, vous pouvez les poser. Voilà, vous êtes debout. C'est bien de le faire sous la douche, c'est plus facile parce qu'on se savonne et c'est plus facile d'aller chercher. Mais là, vous avez un sein ici. Vous le séparez en quatre parties. Les femmes au-delà. كما شفتوا صديقاتي، التوعية بسرطان الثدي اللي دارتها لنا انزيزا notre sage-femme. اللي تحب vraiment l'intervention complète تدخل على صفحتي في الانستغرام مرجان ايفانت وتشوفوها كاملة، ونكملوا البقية مع بعضنا. Voilà حباباتي، mon vlog touche à sa fin. ان شاء الله يا ربي تكونوا استمتعتوا معايا واستفدتوا surtout. نخليكم على خير، نخليكم مع هذا العرض الجميل، ونقول لكم à très bientôt ان شاء الله. بسلامه. ما شاء الله، t'es trop belle. La star. فيكم سلامة، bye bye، au revoir. كتر خيركم، هيا كتر خيركم، نتلاقاو في un autre événement ان شاء الله. ان شاء الله تبقاي على خير. هيا بسلامة، كتر خيركم.